هاي هاي البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ كما كتشوفوا، اليوم مشينا لاسواق السلام. نوضنا على الصباح انا وصاحبتي ومشينا لاسواق السلام باش نديرو واحد الجولة تما ونصوروا لكم العروض اللي دايرين والاثمنه جديدة واي حاجة كاينه تما. ويلا بينا ندخلو نكتشفوا شنو كاينه، وخليو معكم شي like و subscribe. يلا بينا. هنايا غادي نبداو اختي بالقشوع، الاواني. كاينين هاد الكيسان هادو اللي متعددين الاستعمالات صراحه. تقدر دير فيهم glace، تقدر دير فيهم شي تحليه، تقدر تحط فيهم اي حاجه. المهم صراحة زوينين ويستاهلوا. كاينين شي ثلاثة تشكيلات ولا اربعه. ايوا كي جيتكم؟ هنايا كاينين هاد زليفات تاع الدجاج، كتحط فيهم اي حاجه، مكسرات، وهادو كتحط فيهم السكر اولا تقدر تحط فيهم مكسرات هكا كتغطيهم، ولا تقدر تحطهم في الصباح تحط فيهم زويته وجبن، الزبده، اي حاجة وكتغطيها. وهادو يا اختي كيسان ديال العصير، كاينين هادو اللي قصارين وكاينين الاخرين طوالين. بالنسبة هاد الطويجنه دايرة 16 درهم والكيسان دايرين 50 درهم، فيهم 6، سوا هادو سوا الاخرين طوالين زوينين. بالنسبة لهاد تقدر دير فيهم العصير، والاخرين طوالين ديروا من الماء، تحط فيهم دير فيهم الماء اولا حتى هما ديال العصير، يعني نتينا ولاش بغيتي تستعمليهم. صراحة زوينين والدجاج ديالهم زوين وفيهم ديك الزواقه حتى هي زوينة. هما هادو. دابا غادي نشوفوا الكيسان ديال اتاي. كاينين عاوتاني هاد كيسان اتاي حتى هما في ال simple، ال simple والدجاج ديالهم رائع. هادو دايرين لهم promotion 25 درهم. هادو اللي كيكونوا simple وديروهم للاستعمال اليومي. ها هما كي دايرين صغارين وزوينين و très simple، دايرين 6 25 درهم. هادو حتى هما صغيورين، تقدر تستعملهم من اتاي او لا دير فيهم العصير. واخا حنايا ما كيعجبناش هادو صغارين العصير، حيت حنايا ما كيقنعوناش صراحة. الله خصنا الكاس يكون كبير. ايوا بصحة والراحة. وهنايا غادي ندوزو غادي نشوفو هاد القريعات هادو ديال الزيت، وحده ديال الزيت بديه طبعا وحده ديال الزيت المائدة، كيجيو زوينين بالسيبوره ديالهم. وهاد les supports هاد les supports ديال العطريه كاينين عا بوحدهم، ما معاهمش العطريه، ما معاهمش زعما ديك les boîtes ديال العطريه. هنايا غنشوفوا كيسان ديال اتاي. بالنسبة لهاد الكيسان تقدر تحطهم للناس دير فيهم اتاي. كاينين اشكال، كاينين مزوقين، كاينين simple، كاينين اللي فيهم هاد خميسه هادي في النقري كيجي وارين. و هادي صاحبتي كتوري لكم الاشكال اللي كاينين، ما شاء الله عليها كتعاونني على القيام بالمهمه. وهادو حتى هادو ديال النقري، واخا عندهم داك القاع في الالوان ولكن فيهم ديك العريش بالنقري، صراحة زوينين وبثمن مناسب، تارين عاشي 50 درهم. زوينين صراحة، كيعطيو منظر زوين في الصينية. والكيسان اتاي ضروري تحطوا على الطبلة. وهادو بعض الاشكال اللي غيزيدوا يزينوا لك الطبيله ديالك. ايوا هادشي اللي كاين اختي. هانتينا دوري معنا واكتشفي معنا هالكيسان هالطباصن. صراحة هاد الفيديو طويل شوية، ولكن عاد دوري السوق كامل معنا. شوفي لك هاد الشكل هذا، هاد الشكل ديال ال doré هذا، فيها العريشات ديال ال doré زوينين. بالنسبة اللي عندها الصينية في ال doré ولا اللي عندها البريرات في ال doré، هادو زوينين. والاخرين عاوتاني في نقري، والاخرين الالوان. وهنايا كنمشيو هاد الجهة هادي دايرين فيهم promotion ديال المقالي. هنايا دايرين مقالي، 3 د المقالي. هادو 3 د المقالي قيله بشي 120 درهم. بلاتي نقلبوا على الثمن. انا متاكدة كنت كنصور هاد الثمن ديالو، 129 درهم، donc 130 درهم 3 د المقالي. زوينين ما بيهمش، عيقضيو الغرض. عتقلي فيهم الحوت، الفريز، بيضاء. اوكي هادي واحد الكوكوطه واعرة ثقيلة وزوينه شكلا ومضمونا، والثمن ديالها شي 350 درهم واقيلا على ما اظن. شوفوا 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 الشكل كي داير، واعرة. كتاخد شي 7 لتر واقيلا. والطويجنات، مهم كاينه كلشي. ايوا يلا نمشيو لجهة اخرى نشوفوا شنو كاينه. عاد تراو معنا راه صورنا كلشي. انا قلت لكم واحد الدورة شرفيه درنا. وهنايا غنشوفوا هاد الاواني هادو ب 45 درهم هاد الطباسن، ولكن فيهم هاد الزواقه مختلفة شي شوية بحال زليجه، زوينين صراحة. فيهم الصغارين والكبارين، وفيهم هادو اللي ovale 69 درهم. ovale كتحط فيهم مالح، كتحط فيهم مزيونين. والاخرين كاين هذا كبير، ب 19 درهم. زعما دايرين فيهم برومو. وكاين هاد التحفة هادي شنو كيحطوا فيها ولا علاش كيحطوا فيها الله اعلم، لانني تا انا ما عرفتش. واللي عرف هاد الزليجه شنو المهام ديالها يقولها لي يفهمني، حيت انا ما فاهماش، ما عارفاش الا كتصلح، واش كنحطوا عليها شي حاجة، واش كنخليوها ديكور، واش je sais pas. هنايا ما فهمتش صراحة الاثمنه، ما عرفتش الاثمنه ديال كل حاجة، حيت اصلا دوك les tickets ما مقادينش، ما عرفتش. وهادي واقيلا كيديروها تحت الطاس ديال القهوة ياك. هادي صغيرة وكاينه هذيك كبيرة. المهم نتينا حره كتاخدي اللي بغيتي. ها نتينا كتاخدي l'ensemble، هادي مع هادي، ودوك الطبيصنات والطبسين ovale تحطي فيه الحليوات. ايوا صافي، ها نتينا حطيتي الحطه ديال الطبيله متناسقه بالالوان المتناسقه والزليجه المغربية. c'est bon هكا كتجي زوينة ياك. انا عرف المهم ديوني ها قد عقلي وشوفوا هذا الشيء صافي. كما شفتوا انايا تما ما فهمت والو صورت حتى انايا حطيته واخا ما فاهمه والو، وحتى الزلايف فيهم نفس الزواقه، فيهم نفس الزواقه. واخا حنايا اغلبية كيحتاج الزلايف عا في رمضان، سيدنا رمضان. وما نساوش هاد الطاس ديال الماء رائع عند هذاك اليد، خيال علمي هذاك الشيء، هذاك اليد هو الوحيد اللي عجبني في هاد الطاس ديال الماء صراحة، زوين ياك. المهم واعر. نمشيو هنايا، هادو هما اللي خدينا حنا. هادو اللي شرينا، هادو كيحطوا فيهم مكسرات. OK، هذه ما عرفتش شنو كيحطوا فيها، واخا انايا عندي بحالها كندوب فيها الشوكولات، شوكولات ديال الحلوى. كنعمل كاسرونه لتحتي وكتجي ما كتعذبش صراحة، الشوكولات ما كتلصقش في المقله، هذه كتجي فيها غارقة. OK، وهنايا كاين هاد السلاح الابيض ديال العيد، مستلزمات العيد اللي بغيتي، الجنويه، الشوايه، قطبان، اي حاجة بغيتيها، كل ما يتعلق بالعيد كاين هنايا في هاد القنيت هادي. شوف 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 هادو ديال الفران، شي كغاطان في الفران. وغنجيو هنايا كنشوفو هادو ديال الثلاجة، منظمات ديال الثلاجة. هادو ماشي داك بلاستيك اللي رهيف وماشي الزجاج، هاد بلاستيك القاصح بحال العظام داير، كتنظم لك الثلاجة ديالك. c'est bon، دايرين واقيلا شي 20 درهم، 22 درهم، هذا هو الثمن اللي حاطين. ايوا هادشي اللي كاينه. ها تبعوا معنا هاد التصوير وعاد اكتشفوا العجب، صورنا السوق كامل قلات ما يدار مصيبة، ومشينا على الصباح، زعما مشينا على الصباح بكري باش نصوروا ليكم باش تفوجوا معانا، تساراو تا نتوما السوق ديال اسواق السلام. اجيو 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 نشوفوا les décorations دايرين فيهم برومو. شوفوا على les promos، 85 درهم القراعي ديال الديكور هادو. وهادو ب70 درهم، كاينين هادو فيهم 59 درهم. مهم كاينين اشكال بزاف صراحة زوينين، يزيدوا شي منظر هكايا في شي صالون ولا فوق طابله، كاينه ما يدار. عاسيري خديهم عطالة فين عاد حطيهم، صراحة زوينين. يلا عاد تقوم بالمهمه الاخت ديالنا وعاد توري لكم المنظر الجميل ديال هاد décoration هذا. ها هو، شفتي الذهبي كي كيبان هاكي زوينين. هاد العجب هذا ما بغاش يتحيد، حتى هو زوين. وكاينه هاد الوريده البيضاء زوينة حتى هي. المهم كاينين بزاف والله الا زوينين صراحة، وفيهم ثمن مناسب. وهذا هذا لا محل له من الاعراب، ما عرفناش اش داك الديكور. وغنرجعو هنايا كاينين طباصن شكل واحد اخر. المهم من ما دوزتي عاد تلقاي الطباصن اشكال وانواع. شتي الوريضه ها هما، واخا هاد اللون هذا ما عرفتش جاني شي زوين. قولوا لي نتوما واش جاكم زوين ولا ما زوينش. المهم pour moi ما زوينش. OK، انا اللي كنعيب، انا اللي كنشكر، انا اللي كندير كل هذه هي انا، والحمد لله. وحنا كندورو كنوري لكم الثمن ديالهم، واخا غلاو فيهم ثمن صراحة، طالعين الثمن. ايوا هادشي اللي كاينه. يلا نتحركوا نشوفوا جهة اخرى. هادو فيهم ovale، فيهم الاخرين مدورين، وفيهم هاد ال ovale. ovale كنحطي فيه شي حاجة. ها حنا غاديين غاديين وهما يبانوا لنا هاد المقالي حتى هما جوج، دايرين ال pack فيه جوج المقيلات. جوج ب69 درهم، يعني رخاصين، ثمن فيهم زوين. هنايا غنمشيو للمواد الغذائية، التون، تون طماطيشة وتون الزيت. المهم حنا كندورو هنايا، كاينه داكشي اللي كيخص الحلويات، اي حاجة كتخص الحلويات، les crèmes، les sirops، les chocolats، caramel Nestlé، جميع انواع الشوكولا، بيبي شوكولا، هادوك فواكه معسله، اي حاجة صراحة كاينه. وهذا المنظر كيعجبني، كيعجبني هادشي ديال الحلويات رائع. كاينه هاد الشوكولات هادي، هاد الشوكولات هادي دايرة 20 درهم، حتى هي كتقدر تستعملها في ديك شي حاجة ديال الحلوى، تقدر تزيدها حتى مع الغاناش اولا مع ديك الطبقة ديال ال croustillant. Croustillant كتعطي المذاق، هادي زوينه، كتزيديها مع ال croustillant اللي كديرها مع les tartes، كتجي زوينه. كاينين هاد les packs ديال الخميره والكاكاو، cacao poudre و les crèmes pâtissières، crème pâtissière. وهاد بواطه هادي دايرين فيها خميره vanille و شنو اسمه هادي، كاكاو اللي كنديرو في الكيكه. دايرين لنا واقيلا شي 20 درهم لهاد البواطه. وهاد ال pack هذا دايرينو حتى هو بشي 20 درهم واقيلا، فيه ربعة د الحاجات. هذا فيه ربعة، جوج ديال الخمارات وحدة ال vanille وحدة الكاكاو، شي 19 درهم، 20 درهم. ايوا صافي، احنا سالينا من الحلويات، يلا نرجعوا لجهة التون. التون هنايا دايرين فيه واحد الثمن زوين، دايرين ستة ب54 درهم، بواطة فيها ستة ب54 درهم. ايزابيل كاينه المطيشه والزيت. المهم حاطين بزاف ديال هادشي هذا، هادشي ديال المواد الغذائية كاينه بزاف، وكاينه اثمنه اللي تقدر تاخدي الاثمنه اللي ناقصه. كدور وكتلقاي اثمنه ناقصه. كاينين ديك النشويات تا هما فيهم برومو. وهذا الشيء هذا ال maïs، maïs، champignons، التون، اي حاجة كتعلق بالماكله كاينه ودايرين فيهم les promos. هذا 57 درهم تا هو فيه ستة، يعني ايزابيل ناقص على هذا. هنايا كاين هاد ال pack هذا فيه ربعة ديال الحاجات، فيه المايونيز، الكيتشوب والخل ديال الشلاضه وبواطه التون ب37 درهم. صراحة الثمن زوين، حيت عار مايونيز بوحدو كيدير شي 20 درهم. وهاد ال pack حتى هو بحالو غير مبدلين. هادشي فيه المايونيز والمايس، هادشي اللي كاين. المهم ها ال pack اللي بغيتو. وكاينين هنايا les مكرونه، كاينين دايرين جوج يعني 500 غرام و 500 غرام، دايرين كل جوج مبدلين بشي شحال 15 درهم، 15 درهم كيلو. كاينين هادو عاوتاني، هادوك واقيلا ديال الزرع. هاد الجهة هادي كاينه بيمو، كاينه هاد les céréales، هاد tonique. حاطينهم هنايا الجهة ديال les promos. وكاين هاد promotion فيه سباكيتي و les pâtes مكرونه. كاينين بزاف les packs ديال les macarons، الناس اللي كيعجبهم مكرونه اللي عندهم وليدات راه دايرين هاد ال pack فيه 3، يعني راه ما طيب زاونين صراحة. وهنايا سباكيتي، ال pack ديال سباكيتي 30 درهم، 3 عاوتاني 3 سباكيتي، وحده واقيلا وحده فيها 700 غرام ولا 34 درهم. اتاي تا هو فيه solde. عييت يا اختي، عييت، التصوير كيعيي والهضره كتعيي كلشي كيعيي. المهم كاين هاد ال pack 43 درهم، اتاي 43 درهم. وكاين هذا 15 درهم، 3 les boîtes اتاي المقراش 3 les boîtes 15 درهم. لا على غلا مسكين. ايوا شتي ها les promos. عرفتي تشوف 1 كيلو ديال les céréales، تا هو كيلو ديال les céréales 40 درهم يا اختي، كلشي رخيص. ايوا شتي. ايوا عالي ما ينوض يمشي لاسواق السلام يا اختي. سالينا من الماكلة وسالينا من القشوع، وجينا هنايا ندورو الجهة ديال الصاك السيكان. دابا جاي الصيف، تسافري يا اختي. شوفوا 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 دايرين برومو في هاد ال sac عند الدرارج 200 درهم، 200 درهم يا اختي، زوينين وكبارين وعايهز ليكم، عايهز ليكم الروينه. وشوفوا ليكم على الباليزات، الباليزات كيهزوا واقيلا شي 20 كيلو. تمنظروا في الاشكال والالوان. انا قلت لكم في الاول غندور بكم السوق كامل. ايوا هانا كندورو، يلا تمنظروا، شوفوا البوالات، شوفوا الصيكان، شوفوا اللي تشهات خاطركم كاينه، واللي ما شريت نزه. يلا يلا دوروا واكتشفوا، بلا ما تضحكوا عليا حيت هضرت بزاف ياك. ماشي مشكل، ماشي مشكل، حنا كنهضروا صافي. شتي هاد البيج واعر صراحة، زوينين. ايوا تنكونوا عنسافروا، شي تسافيره بعيدة وناخذوا شي باليزه. دابا ما مسافرين شي، دابا غاديين جايين عام من اسواق السلام الدار صافي. خلينا عارف التصوير، راه كاينه تسافيره. هادو 3 ب359 واقيلا. هاد الاصفر هذا وهاد الاخضر. هاد الاصفر واعر فيه اللون ديالو اتيري، فين ما مشيتي غيقشعوك بداك الاصفر، زوين ولكن والله العظيم. ايوا الله يرزقنا ويرزقكم باش تاخذوا كاع اللي بغيتو. وهاد الجهة فيه داكشي ديال ال sport، الا عندكم شي وليدات تاخذوا لهم كره ب40 درهم، تاخذوا لهم هاد ال sac هذا، هاد sac à dos هذا يجمعوا فيه ديك ال tenue ديالو اذا كان كيمشي يلعب الكره ولا كيدير شي حاجه. ايوا صافي. اما هادو عاوتاني حتى هما ديال la salle، بالنسبة للنساء اللي كيمشيو la salle، هادو زوينين، خفافين وزوينين وكبارين، كاين الكبير وكاين الصغير. هما هادو، هانا غنكبر لكم، غنجبدو شي واحد نشوفوه. هذا داير 105 دراهم، 104 دراهم. المهم كنتقاتل مع ال sac والتليفون، ما فهمش. هاد صاحبتي كاع ما جات تصور لنا، كاع ما جات تعاوني في التصوير ديال هاد الشيء هذا، مشات تقدى. ايوا صافي، خليني نوري لكم les sacs ديال sport. شتي زوين sportif. ايوا صافي، كاين هاد المضربات دايرين 200 درهم، اللي بغى يلعب بيهم في البحر، دابا راه الصيف كيتحتاجوا للدراري، اولا شي كره اولا اي حاجه. وهادو تا هما ديال la salle 150 درهم. اي حاجة كتخص شي la salle كاينه في هاد الجهه، كلشي. اجيو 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 نشوفو هاد الباليزه ديال الوليدات، هاد ديال الوليدات ب200 درهم، واعرين الله هيلا. يلا يلا، رائعة صراحة. ها هي كتجربها معاكم صاحبتي، هي كتجر وانا تبعها، غاديين مسافرين. ايوا شتي كنديرو الفهم على الله نسافرو. نسيت هادو ما وريت لكم شي في الاول، هادو دايرين 350 درهم، حتى هما دايرين فيهم برومو. ايوا هاد الجهة كاملة فيها les sacs، les valises، اي حاجة تخصكم باش تسافروا. ايوا الله يديكم على خير الا سافرتوا، واذا ما مشيتوا لفين خلينا نتفرجوا، ما علينا. اجي نضربو شي دويره الجهة ديال الصابون، الصابون وجافيل. هذا صابون ديال الماكينة اومو داير 114 درهم. وهذا عاوتاني جوج، كاينه جوج 150 درهم. هاد ال pack هذا فيه داك المعطر اللي كيخلي الريحة زوينة في الحوايج، وفيه هادي ديال الصابون 100 درهم. Confort. وهنايا كاينه جافيل، فينكم يا صحابة جافيل؟ آه الله يا ربي، جافيل جوج قراعي ب21 درهم. وكاين هاد ال pack ديال جافيل وسانيكروا. 25 درهم. صورت من البداية ملي دخلت وانا كنصور تخرج تقريبا شي ساعة المكانة، وحنايا تما دوزنا كل تصوير، كلشي فيما دوزنا كنصور باش تشوفوا اي بلاصة. بالنسبة اللي كيمشيو راه يعرفوا اي بلاصة، الناس اللي بعادين شي شوية على هاد الاسواق. اما عليكم عاد تدخلوا لهاد الفيديو عاد تعرفوا اي بلاصة. قنت بقنت وشوفوا لنا على la javel وسانيكروا وصابون الماكينة، اي حاجة كاينه. المهم كما كتشوفوا هاد الجهة كلها ديال هادشي ديال التنظيف. ها انا غنصور لكم، شوفوا شوفوا ماجيكس، وهذا اوني دايرين جوج boîtes. المهم هادشي التنظيف كامل فيه les packs، كامل فيه ال solde. هذا اوني فيه ال pack. دايرينو ب24 درهم pack ديال اوني، وكان pack ديال هذا ديال الماكينة. المهم نكملوا هنايا هاد الدورة هادي مع هاد الشيء ديال التنظيف. هادو ب54 درهم و50. ايوا صافي، واقيلا طولنا هنايا في هادشي ديال الصابون. هذا الصابون القشوع كاينين ثلاثة pack زعما. non جوج ماشي ثلاثة، كاينين جوج في ال pack. طايخه انا. وهاد الثلاثي هادو ديال التنظيف تا هما مهم بزاف ديال الحاجات. هذا زوين، هذا زوين ديال البوطه، كتنقي به البوطه ال potager. وهذا الازرق ديال الروبيني، هذا كينقي الروبينيات باش ما كيبقاش فيه ديك الطبايع. والصفر ديال البوطه. المهم كما قلت لكم هادشي كامل ديال ال nettoyage، جوج بيهم 37 درهم. هو normalement كيدير شي 23 درهم 25 درهم الوحدة بوحدو، وقيلا 25 درهم الا بقيت عاقلة. كنهضر على هاد الصفر. وها حنايا هنايا جينا لهاد الجهة ديال صبابط، حاطين برومو هاد الغوزيين 240 درهم. ايوا يلا شوفوا معنا هاد الالوان، كاين هاد الخضر وهاد البيضة هادي. هاي هادشي كامل عندهم هنايا فيه البرومو. ودوروا معانا في السوق كامل، باقي ما شفتو والو. فيديو طويل وعريض، ها راه ما تفرج. OK هنا الصنادل ديال الصيف. هانتوما كاينين اشكال جميع الانواع. هاد الصنادل هادو زوينين، دايرين 200 درهم. كتار كاينين اللي اقل، المهم على حسب. واللي عجباتك هادشي هذا تقدر تمشي وتاخد اللي عجبها، منها عاد دور ومنها عاد تاخد داكشي اللي خاصها. كاينين ديال هادو سخونين، وكاين تا الصنادل ديال الدراري، مهم كلشي. وكاينين هاد الجهة هادي هادوك ديال البلاستيك، حتى بلاستيك صورتهم ما علينا. هاك هاد الشكيلات عاوتاني، هادو بلغه، هادو البلاغي، اشكال وانواع ديال البلاغي يا اختي زوينين. وهادو الصابويات، وهنايا الصنادل، هادو الصنادل زوينين. شوف هادو، ها انا قربت عليكم كيبانو واعرين، دايرين لهم 130 درهم، 130 درهم. هادو عاوتاني هادو 180 درهم. هاد الشكل هذا زوين. ايوا المهم صورنا كل شيء. والصراحة الفيديو ما كيكون طويل، كيكون صعيب شي شوية. ولكن ماشي مشكل. نشوف هذه. نشوفوا هاد الصابويات، صابون كاينين هاد الاشكال. اوكي نشوف هاد، وهنايا كاينين الحوايج. هاد السريولات زوينين ديال الدراري، دايرين فيهم برومو ب 100 درهم، 99 درهم. وكاينين تيشورتات ديال الدراري، هادو زوينين، هاد les t-shirts زوينين. شوفوا شوفوا هاد الوريدات، صراحة عندهم هاد les t-shirts زوينين. اي حاجة كتخص الوليدات كاينة، les t-shirts، casquettes. هنايا تيشورتات، ها هما صورت كلشي جميع الاشكال. وهاد الجهة فيها ديال البنات، الكسيوات ديال البنات، اللبيسات. شوفوا على الوان، هادي زوينة، هاد الكسيوه، كسيوه واعرة. اما هاد ال bleu marine حتى هي واعرة، اللي عندهم بنيتات، انا ما عندي شي بنيتات. هاد les t-shirts حتى هما زوينين، هادي ديال الدراري معاهم الشورت ديالهم، هادو ensemble. سالينا من الحوايج، دابا غنمشيو لهاد الجهة ديال les vases والمحابق والافريشه وكل شيء كاين هنايا. ها هي هاد الشجيرات رائعين، دايرين 220 درهم. اشجار هادو. زوينين هادو في l'entrée ديال الدار، كيزيدو ديكور، كيزيدو واحد اللمسة للدار، كيكونوا واعرين. المهم دابا كنصور وكنشرح وما نعرف، كنتساراو وكندورو وكنشريو كلشي. شوفوا الشجيرات كي دايرين رائعين. وهاد les vases اللي عندهم الغرس، اللي كيغرسوا شي حاجة في هاد المحابق، راه كبارين. كاينه الشكوله ديال 50 درهم بحال هادو صغارين، وكاينين اللي كبارين. المهم اللي عندهم الجرده يحطوا فيها المحابق. ايوا يلاه نديرو دوره في هاد الجهة هادي. فيوزات كيما بغيتي، فيوزه اشكال وانواع، كلشي داروا فيهم ال solde، كلشي نقصوا لهم الثمن اللي بغيتيها. شوفي على اشكال وانواع اللي كاينين. يلا ندورو هاد الجهة كاملة، ندوزوها بالفراش ديالها بالكراسه ديالها بالاضواء ديالها. المهم هاد الجهة كاملة غندورو عليها طولا وعرضا. شوف هادو زوينين، بيت ديال الدراري اولا في بيرو كيكونوا زوينين. ها هما شفتي هادو البيرو تا هما، هادو ديال الوليلات حدا راسهم ولا في بيرو ولا. شوف هاد المزخرفة هادي رائعة. ايوا واش بغيتو، حنا تسالينا معاكم السوق بحال اللي جيتو برجلكم من الدخلة من الاول حتى الاخر. شوف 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 هذا البيرو عاوتاني هاد الشكل هذا. يلا غنشوفو هنايا هاد décoration كيتعلقوا. OK هاد les tables هادو كيداروا في الصالون الرومي. هادو مخايد دايرين فيهم ال solde 59 درهم. هادوك المخايد 59 درهم دايرين. ايوا وكاينين هادو médical 200 درهم. ايوا مادام كتفرجوا خليو معكم شي like، شي commentaire زوين. اللي ما تابعناش يديرنا متابعه باش مرة مرة نصوروا لكم شي خرجات شي وصفات. ايوا نكملوا في هذا الشيء، واخا كنقير كنصور ما كيتبعني حد، ما كيكومونتي حتى واحد، واخا هكاك كنستمروا. الاستمرارية ماشي مشكل. هذه زوينة، هذه رائعة، هذه دايرة 300 درهم، وهذه دايرة 900 درهم. الله هاد مراية ديال الشميشه Voilà، شحال دايره؟ دايرة 240 درهم. هادو الطبالي ديال الصالون الرومي تا هما. هادو الكراسة ديال table manger. هادو هنايا مخايد، مخايد عندهم بزاف الاشكال ديال المخايد، عندهم ديال الدراري بوحدهم وديال النساء بوحدهم وديال الرجال بوحدهم، مهم اشكال وانواع. ها تمشي تما عاد تاخذي اللي بغيتي، غير الله يرزقنا ويرزقكم باش تقضاو هاد الشي كامل. ها وشتي يلا يا ربي. ايوا ها نتوما ما كاين عاد مخايد. هاد هي 99 درهم، هاد 100 درهم، هاد 200 درهم. وهنايا كاينين هاد السجاد، كاين moquette، كاينين زريبيات صغارين، كاينين زريبيات كبارين. هادو ديال البيت النعاس ديال الدراري. حتى هادي ديال بيت النعاس ديال بنيتات. هادو عاوتاني مهم بزاف ديال العبارات، بزاف ديال الزواقات، بزاف ديال الاشكال اللي بغيتي كاينه هنايا. هاد الموديل هذا 200 درهم، ما عرفتش صراحة شحال فيهم د العبار، لكن هي عاد سجاد صغيرة ماشي شي حاجة كبيرة. ايوا ها هو، ها ال bleu marine، ها البيج، ها ال simple، ها المزوق، كلشي كاينه. وهاد les boîtes هادو كيجمعوا فيهم الدراري القشاوش ديالهم، منظمات هادو ديال الالعاب ديال الدراري دايرين 170 درهم. داك المجورات بلاستيك، المهم هاد الجهة كاينه بلاستيك. هنايا هاد الكراسة كيتباعوا بالواحد، غاليين شي شوية هاد الكراسة، دايرين شي 700 درهم ولا 800 درهم الواحد. اما هادو اللي مزوقين كثر، هادوك دايرين وهادو ديال بيت النعاس. هو الكرسي ديالو، وهاد الصندوق اللي حداهم هادوك عاوتاني ديال الدراري. ايوا كنظن انني صورت اكثر من القياس وصورت بزاف ديال الحاجات. دابا بقات لنا عند البودويره الجهة ديال électronique. لا تيبقى لنا هادو دايرين فيهم promotion. هادي ديال deux étages فيها 39، وديال 3 الطبقات 59، وديال 4 79 درهم. هذه المنظمات ديرهم في الكوزينات، ديرهم في الحمام، كينظموا شي شوية. ولا دير فيهم الخضرة dessert، ولا تحط فيهم شي حاجات، وتقدر ديرهم في الحمام كينظموا. ايوا صافي. وهادو عاوتاني ديال الحمام كيتعلقوا هاد الشبيكات في الحمام، كيتعلقوا في الحمام. واخا ديال البلاستيك ما شادين شي مزيان، ماشي صحاحين بحال ديال الحديد. هنايا هاد الطابي ديال الحمام. ايوا صافي. هادو النشاره، هاد النشاره هادي ماشي هادي ماشي نشاره منظمة، هادي كنهضر على النشاره هادي دايرين فيها برومو. هنايا كاين هاد الكوتشات، هادو كوتشات خفافين ديال الربيع، هادو ديريها فوق الكامه، فيهم العبار كبير وفيهم بزاف ديال الالوان. كاينين ال simple وكاينين مزوقين، اللي بغيتي اللي عجبك. هاد الموطار زوين، كاينين هادو اللي فيهم داك الشلاطي. المهم فيهم كل حاجة والثمن ديالها، فيهم ديال 200 درهم، 230 درهم، 300 درهم، بزاف ديال les modèles تمايا. كاين كحل، كاين الوان مفتوحة، الوان مغلوقه. هادو هما ديال 330 درهم. ما عرفتش الفرق، انا بان ليا كلشي بحال بحال، وهما شي مطلعين فيه الثمن، شي مطيحين فيه الثمن، ما عرفتش فين كاين الفرق. ايوا صافي، خليكم مع هاد الافريشه، شوفوا وتمتعوا وتمنظروا بهاد الالوان، بهاد الجمال. ايوا صافي، هنايا وصلنا للنهاية. غادي نوريكم les promos اللي كاينين في هاد ال électronique باش نمشيو بحالنا. كاينين تلفازات وهو ما منقصين شي صراحة، منقصين عاد شي 0.00 وصافي. هادشي الكبير ما منقصين شي فيه. هو اللي فيهم التخفيض، هو داكشي ديال الماكلة والطباسن والكيسان، داكشي فيه اثمنه شوية ناقصه. اما هادشي ما فيهش البرومو صراحة. الله ما بان لي بو الرخاء، ما بان لي بو solde، ما بان لي بو برومو. ايوا يلا، السلام عليكم. كنتمنى يعجب لكم الفيديو وتخليونا شي like و subscribe، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وسمحوا لي الا طولت عليكم، وبسلام عليكم.